شباكيه. عليكم كديرين بخير، صحيحتكم اموركم هانيه، اش تعاودوا كديرين مع الصحيحة كلشي بخير. اليوم نشارك معاكم المشتريات ديال رمضان، تقضيه رمضان، اشنو جبت فيها. شوفوني واش جبت داكشي اللي غادي ولا جبت التخربيق، حيت معنا مولفه ملي تنخرج راكم عارفين السقاطه والعواصر وداك التخربيق. هاد العام قلت لا حشومه، خصني صراحة نجيب شي حاجة اللي تكون اللي غادي نستافد منها وتدي ليا التخربيق وداك الشيء ما تينفعني بوالو. ما تبقى تقول لي راه ما تقضيها ما والو. صراحة يا ربي ترزق اي مسلم وترزق اي واحد، وحنا غير على قد الحال. وسمحوا لينا اللي شاركنا معاكم هذا الشيء، انا راه اللي كاينه غنشاركها معاكم، سوا خايبة سوا زوينة. حتى انا فرحت بهذا الرزيق وبهذا الخير هذا، الحمد لله الحمد لله على كل حال. الله يرزق كل مسلم، وغير شي شوية ماشي مهم، على قدنا راه حنا درنا اللي في جهدنا درناه. مهم اول حاجة شريت الدقيق، حيدتو عليا، راكم عارفين الدقيق تنحتاجوه. الدقيق شريت التمر، الشعرية، الملح، اتاي. انا هاد اتاي تناخد الاخر تاع الكيلو تنخلطو به، راه عندي في كوزينه، تناخد هاد الرخيص تنخلطو بالاخر. خديت المايزينا، خديت هذا، خديت منهم جوج هذا، خديت السكر ديال القهوة، خديت خمارات جوج. المهم اتاي خديت منه بزاف، هذا الرخيص حيت مع تنخلطو خديت منه. هادو فاني خديت منهم جوج. خديت هنايا هذه المحمصه تنبغي نخلطها بالتبيله مع الحريره، الشوكولاط عندي هنايا، الشوكولاط الابيض والشوكولاط الكحل، خديتهم بجوج. خديت السكر، خديت 3 كيلو، خديت حك بطيشه، خديت هاد الشعرية الصينية 3، خديت منها 3. خديت شوية الروز، راكم عارفين الروز ضروري ما تنحتاجوه، كثرة. خديت هادو المواعن، خديت هذا، خديت شوية الشباكيه. الشباكيه ما عندناش معاها بزاف صراحة، نطيب قهوة ما ناكلوهاش بزاف، خديت غير شوية. هنا خديت العطريه، المهم كاع داكشي اللي تحتاج للعطريه خديته، ما باقي عندي، خديت منهم غير القياس اللي غنحتاج. الدار كمون، باقي عندي القراعي عامرين، غادي خديت غير هادشي. هنايا شنو بان ليا؟ الثومه، الثومه خديت على القياس، خديت جوج كركوبات باقي عندي في الكوزينة. راكم عارفين تقضيه الشهر تتكون عندنا منها، يعني غير شي حوايج اللي ما تنكونوش من هذا. واخدي حاشاكم هادي ديال الطواليط خديتها، جزاكم الله. خديت هاد جوج بلاطوات عجبوني صراحة فني. خديت الزياته، ثلاثة من هذا. خديت هاد الشفاف هذا، هاد الشيافن ينفعوني، مبقاوش عندي هاد الشفاف كيدير زويوني، ما تجيش يجمعوني. اهم حاجة الحك تاع نيدو، نيدو نيدو تينفع تيديلك تتهنى من كل ساعة هابطة تجيبي الحليب. شوفوا خديت هاد الجليجات هذا، هاد الجليج هذا خديت هاد الجليج اللي تيلصق، عرفتو الجليج اللاصق، خديت منه شي 3 شي 4. المهم دابا نلصقو نشاركو معاكم، خديت منهم شي 4. البيض خديت البيض، خديت واحد 10 البيضات بعدا. لا يقدوني في هاد خديت الشطابه بحال لكم، الشطابه مبقاتش عندي خديتها. هادشي هذا هنايا خديت حتى انا ما نسيتش راسي، خديت لي شي لعيبات. هادي بي سي تو دوف، وهذا الزبدة، خديت طاوه ديال الحلوى. باش تشهيت السفه، خديت السفه، خديت هاد الماركة زوينة. خديت شوية الزيتون، زيتون بالانواع. خديت الشوكولاتة نبغي نديرو في les crêpes وداكشي. خديت 5 flan، صافي نحتاجوه لهذا السحور وداكشي. الزيت خديت هاد الماركة هادي، ما عرفتش هاد الماركة واش زوينة ولا ما زويناش، المهم انا غنجربها. خديت منها بعدا هادي باش نقضي بها في الاول وغنجرب نشوف. زيد عندي زدت غير شي شوية، زدت غير شوية، زدت غير هاد الباكيه. خديت الطون خديت منه جوج، ما عرفت فين هو. هنايا خديت حاشاكم هادشي الطواليت، خديت هادو سميتهم تيد وجافيل داكشي ديال العبار، خديتو غير حاشاكم الطواليت وداكشي. كيبقى في الطواليت نحطهم في الطواليت، طون وكنور وداكشي. خديت هادو، خديت فرماج في الساندويتش. ماما ولدي بخير. خديت سميده رقيقه ديال الحرشه وداكشي غنستعملوها في الحرشه. وخديت هنايا شوية منتيره سميده. هنا خديت هنايا الشوكولاتة داك الفيرميسيل و سميتو داروا لي ايوا كاشير هادشي باش نقضيو فيه. ايوا الله يجعل شي بركة هادشي اللي كاين شاركتو معاكم. ايوا باقي لي واحد العيب يا غير السوبيرات السكر وهادشي. هاد المنظمات راه فيهم 4. ديت ليا انا باندوش انا ما ننساش راسي. خديت هاد البريك ها في البلاصتيك ديالي شي راسك شنو قال؟ عارفه شنو قالوا لينا؟ قالوا لينا ما تجيوش. علاش؟